ما علينا امكوينه. المهم يا دابا كي بغيتي هاد l'entraîneur ينجح، ماشي دفاعا عنه، ولكن راه حشومه، عيب وعار. دابا الوداد encaisser بيت هكاك ظلما وعدوانا. انتم الاخوان شوفوا وحكموا على اللقطة اللي جا منها الهدف. ها انت اخويا، حبس كل شيء وركز معايا على اللحظة ديال الخروج ديال الكره باللقطه ديالنا، على اللحظة ديال الخروج ديالها باللقطه ديالهم هما. هذه حتى هي ديالهم هما، نرجعوا لديالنا حنا. المهم انتم الاخوان كتشوفوها كيف ما تصورات، ها هي هنا مزوميه. ركز ليا مع الصباط ديال اللعاب اللي سجل الهدف على اللقطة ديالهم هما، وركز ليا عاوتاني مع الصباط ديال اللعاب اللي سجل الهدف. واش هاد الصباط ماشي hors-jeu؟ وشوفوا نتوما وحكموا يا اخوان، شوفوا وحكموا يا اخوان. وانا كيف ما كنقول، الا كان هذا الهدف شي واحد يبين لي انه ماشي hors-jeu وصحيح، نعتزل.